ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ارجع تاني يا سيدنا. فينك بقى يا ابو هذا ليك يا مولانا. تاني يا سيدنا بنفس الاداء. الله يكرمك. تاني يا مولانا. لكل قرية بصمة يا عم. ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجواب ده عظيم جدا. ما ولكن رسول الله وخاتم
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء